انا عايز اعرف حاجه دلوقتي، انت ناقصك ايه؟ استقرار؟ فلوس؟ اداره؟ ناقصك ايه؟ صفقات؟ انا عايز افهم بس. جمهور؟ ناقصك ايه؟ ناقصك ايه عشان تكسب دوري او تكسب منافسه او تقدم اداء مقنع او تنافس؟ ناقصك ايه؟ ناقصك ايه؟ لعيبه جديده بالنسبه لك؟ مش متاقلمين مع بعض؟ مفيش استجمام؟ انا عايز افهم بس، ايه اللي احنا بنشوفه ده؟ بيراميدز بتلعبك هي عندها مشاكل برضو، غيابات، بتكسبك 3-0. انا مش مصدق. هي بيراميدز هي اللي عندها الجمهور؟ هي اللي عندها الدافع؟ انا شايف بيراميدز هي اللي بتلعب اداء رجولي حماسي، بتلعب عايزه تكسب. انا شايف هي بيراميدز بتعمل كده مش انت. الجمهور عمال يشجع فيك من قبل ما الماتش ما يبدا، من قبل ما الماتش ما يبدا، وعمال يشجع فيك من قبل الماتش بنص ساعه بسبب الزمالك اتعادل مع انبي وجات لك على طبق من ذهب. اكسب بقى واقنع كده وفرح جمهورك، والعب يوم الجمعه مع الزمالك واكسب وفرح الدنيا كلها وتعادل ويبقى في منافسه كده، ولو ما اخدش الدوري يبقى عملت اللي عليك. لكن ايه اللي احنا شفناه ده؟ ايه الكوارث اللي احنا شفناها دي؟ ايه حرقه الدم اللي احنا شفناها دي؟ ايه حرقه الدم دي؟ لعيبه مش عايزه تلعب. انا مش مصدق. زيزو اللي مش عاجبه حاله وبيعدل شويه شعره شويه التيشيرت شويه مش عارف ايه، اللعيبه مع حالها، مفيش اصلا. فين الجمل؟ فين الفكر؟ فين الهجمات المرتده؟ المدرب ده فضلنا هو شرشرة الجزائي، فلازم نخسر كل البطولات حتى الدوري نمشي منه، كل حاجه نخسرها مع المدرب عشان يمشي. ويمشي ايه؟ هيمشي برضه بشرط جزائي. نفسنا في مهاجم سوبر، مش عارفين تجيبوا مهاجم. شفت فيستون مايلي اللي اصلا اسوأ مستوى لي في الموسم ده، جاب في جولين ومضيع اكتر من جون ولعب ماتش. مهاجم بيبيع بالكوره، بيعمل اختراقات، بيسابق سريع. انت فين المهاجم اللي عندك؟ محمد شيفو طلعته نزلت بن شرقي. فين المهاجمين اللي عندك؟ فين الخطوره بتاعتك النهارده؟ فين اللعب بتاعك النهارده؟ فين الفرق بينك وبين الزمالك وبين بيراميدز؟ اللي فيه روح، فيه رجوله، فيه هدف عايز تحققه، انت مش عارف تحققه في ظل اللي انت اعلى واحد فيهم في استقرار وفي ماديات وفي حاجات ياما جدا، ومش عارف تعمل حاجه. عندنا دوري منه كتير. الدوري كتير. انت ما شبعتش. انت شبعت ايه؟ انا بشوف على الاداء وعلى النتيجه وعلى الفرقه وعلى المستوى اللي احنا شايفينه ده. حرام حرام حرقه الدم، وتكسر الجمهور وتكسر فرحه الجمهور اللي راح يشجعك. الاداره بقى هتعمل ايه؟ هتنزل ايه بقى؟ عقوبات للعيبه مثلا؟ هتعمل ايه الاداره بقى؟ اللعيبه مش خايفين ولا من مدرب ولا من اداره ولا من اي حاجه. دفاع زي الزفت عندنا. ايه الدفاع ده؟ اي كره خطر علينا. عايز يبدا الهجمه من ورا، ليه مفكر نفسك برشلونه؟ عايز تبدا الهجمه من ورا وتطلع بيها قدام. الزمالك يعني الفرق بينك وبين الزمالك ان الزمالك رجاله بيلعبوا على منافسه، بيلعبوا عايزين الدوري، خلاص في هدف عايزين يحققوه فبيحققوه. بيراميدز ما كانتش بتلعب كده قدام الزمالك، ما كانش بتلعب، بس الزمالك عملت ايه؟ كسبتها عشان الزمالك ضغطت عليها، عرفت تلعب عليها، عرفت تقفل المفاتيح بتاعت بيراميدز، شلت حركه بيراميدز، عشان كده قدرت تكسب بيراميدز. انت عملت ايه؟ ما قدرتش تعمل حاجه. ما قدرتش تعمل حاجه. بيراميدز كسبك 3-0. ايه النتيجه دي؟ 3-0. رسميا الاهلي كده خلاص مش خارج الدوري، الاهلي خارج افريقيا. الاهلي كده ولا دوري ولا مركز تاني، باي باي افريقيا. شكرا. كنا بنتريق على الزمالك، ادينا رايحين الكونفدراليه خلاص الموسم الجاي. كاس العالم بتاع 29 بيراميدز حجزت مكانه. والموسم ده خلاص سان داونز هتقابل الجيش الملكي. الموسم اللي جاي انت مش هتلعب. بيراميدز اللي هتشارك هي والزمالك.
هيبقى فاضل موسم بس اللي هو اللي بعده، الموسم الاخير اللي هيوصل لكاس العالم 29 بس. ايه اللي هيحصل بقى؟ انا شايف اللعيبه دي تمشي، الاداره دي تمشي، كله يمشي، كله يمشي بالنتيجه والمستوى اللي احنا فيه ده. تقييم اللعيبه خساره اصلا. اقيم اللعيبه؟ اللعيبه ما تتقيمش اصلا، ولا واحد فيهم يتقيم. ده حتى شوبير اللي جوان مش قادر يعمل فيها حاجه. يعني بالنسبه له الجون الاول يعني مش قادر يعمل تراي، الكوره اصلا ضعيفه. ايه خبطت في الدفاع بس رايحه ضعيفه اصلا. اللعيبه من حارس المرمى للمهاجم حلوه قوي بلح. هتعمل ايه مع الزمالك يوم الجمعه بالمستوى ده؟ الزمالك هتديك على وشك، انا بقول لك والله بالمستوى ده الزمالك هتكسبك. ومن حق الزمالك تاخد الدوري عشان اللعيبه بتلعب برجوله وبتلعب على الهدف اللي هم يحققوا الدوري، وهيعملوها وعندهم حق، عندهم حق والله. لكن اللي احنا فيه ده حرق دم بس. لعيبه مش حاسه اصلا بروح الفانيلا ولا بقيمه تيشيرت النادي الاهلي.